من البارح اليوم تقال هذه كلام بنتي. عييت، ما قدرت نشقى، ما قدرت نطيب لولادي، ما قدرت غير ندير يدي في الطنجره، تليفون. وانا من الناس اللي ما كنحشم وكنخجل، واخا عليا شي رقم ما تنعرفوش خصني نجاوب من الاداب، خصني، لان كيعيطوا لك غير وليداتك والناس اللي كيبغيو. كيف كيطلبوا بهاد الاخبار، كيديروا البوز بهاد الاخبار. هذه التصويره راه 3 سنين ولا كدور، حاطين تصويره 3 سنين ولا كدور على الناس، باقي ما بغاش تفهم ان هادشي راه غير اشاعات. كنظن انه خص يتخذ اجراءات اخرى، وخصها تكون الشرطه الكترونيه واش تقولوا ليها، باش يبداو يحقوا في هاد الناس اللي مروجين ديال هاد الاخبار. هذاك الفنان اللي تيديروا عليه هاد الاخبار راه محبوب عند الناس، وراه ما يبغيوش ليه يمرض، وإلا مات الناس كلها كتموت. يشوف لراسو اشياء مفرحه. الناس ظروفهم، المواطنين ظروفهم خايبه. كتحس بانك راك في دارك ولا في الزنقه وانك مسجون بهذا المرض اللي عندنا. اذا عطيهم الايجابيات، عطيهم اخبار مفرحه، عطيهم ساعه صابر لاباس عليها ومشات لهنا، عطيهم الممثل الفلاني راه غادي يمشي لهنا ولا غادي يمشي لهنا. اشياء كتفرح، وماشي بشرط الفنانين، اي واحد. بركه من السوداويه وقتها المغاربه، المغاربه راه قربوا يبداو يغوتوا يقولوا وك عباد الله. واش ما لقاوها من الزمان، ولا لقاوها من كورونا، ولا لقاوها من الاخبار السيئه على احبابنا وصحابنا؟ اذا حتى هاد الناس المتلقي خصو يوقف معانا، يبدا يرد عليهم رد اللي هو شويه قاصح، باش يعاودوا يرجعوا لله. دابا الان تخلطت عليا الامور وما بقيتش عرفت باش نجاوب. قوت مع التليفون حتى 12 الليل، حتى الوحده الليل البارح. وكيفاش انت عارف راسك راك بخير، ولكن احبابك والناس اللي كيبغيوك والناس، وما تقدرش يجيك التليفون وما تجاوبش. فهمتي؟ ما يمكنش. كتقول هادو ناس طيبين بغاو يسولوا عليا، ولكن الا كان فنان معروف وعنده قيمه في الوطن، عطى شي شويه لهاد البلاد، ما هو شي نكره. غادي هما اللي غادي يعلنوا على الوفاه ديالو بوحدهم يتناقلوها للناس. لا، كاين اعلان رسمي عندنا، كاين تلفزيونات، كاين جرائد اللي هي رسميه، كاين النقابه اللي كتعطيها النقاب هاد الخبر. اذا راه ماشي هاد الناس بوحدهم اللي كيقراو الخبر، هما اللي يعرفوا انني مت ولا مطاع ولا فلان ولا فلان. اذا يعرفوا هادشي راه غير كذوب وغير ما عرفتش. انا الان كان عندي تشاورات مع الناس ديالي، مع محاميين، مع داكشي، باش ما بغيش ندير شي حاجه، لان كنآمن بالاختصاص. بحال دابا انا صح ما نقدرش نسول شي واحد شي اسئله اللي ماشي انا صحفيه، ما نقدرش نفتي في بلاصه محامي او شي واحد عنده اهتمامات بهذا الشيء. عندي تشاورات مع الناس ديالي باش انا نعرف كيفاش اش غادي ندير، كيفاش نسكت هاد الناس، كيفاش نوقفهم. وهذا نداء للناس كاملين اللي كيبغيونا. شكرا بزاف.